يلعن نفس ابوه، يلعن نفس ابوه، يلعن نفس ابوه، يلعن نفس ابوه. خير يا قصفوكم يا حجي؟ قصفونا هالعرص، هالديوس، هالخنزير. الله يلعن ابوه وابو اللي جابه رئيس. ليش عم يقصفوكم؟ عم يقصفونا، ما بيخافوا الله. في الصواريخ وفي كل شيء. ليش عم تصيحي؟ قصف على بلدة كنصفرة في جبل الزاوية.